فوق مطار منفس الدولي يوم 7 إبريل 1994. يعني الأجواء كانت طبيعية خالص في الأول، تمام. لحد ما فجأة طيارة شحن فيديكس الرحلة 705 بدأت تتحرك بشكل غريب قوي، يعني جنوني، إزاي يعني؟ كأنها بترقص في الهواء. طلعت ونزلت بسرعة رهيبة. بعدها على طول صوت برج المراقبة بيقول إكسبريس 705 اتعرضنا للإصابة، في محاولة للسيطرة على الطيارة. دي بداية قصة رحلة فيديكس 705، واحدة من أعنف محاولات الاختطاف، صح؟ بالظبط. والنهاردة نفهم إيه اللي حصل بالظبط، مين ده وليه عمل كده. والأهم، إزاي الطاقم قدر ينجو من الموقف المرعب ده؟ القصة بتدور حوالين واحد اسمه أوبرين كيلوواي. ده كان مهندس طيران في فيديكس نفسها. موظف في الشركة؟ طب إيه اللي يخليه يعمل حاجة زي دي؟ بصي، كيلوواي كان وضعه صعب جدا. كان في تحقيق معاه في الشركة عشان تزوير في ساعات الطيران في السي في بتاعه. يعني كان مهدد بالفصل؟ أيوة، وكان عليه ضغوط مادية، مطلق وخايف على مستقبل ولاده. مم. طب ده يوصله لإيه؟ للأسف وصلوا الخطة بشعة، إنه يموت في حادثة طيارة تبان كأنها قضاء وقدر. ليه؟ عشان التأمين؟ بالظبط، عشان أسرته تاخد تأمين حياة بحوالي 2.5 مليون دولار. ياه، طب إزاي دخل الطيارة بأسلحة؟ أصل هو استغل ميزة السفر المجاني للموظفين، ودخل معاه شنطة جيتار. شنطة جيتار؟ فيها إيه دي؟ ما كانش فيها جيتار طبعا، كان فيها 4 شواكيش، سكينة صيد، ومسدس بتاع صيد السمك. شواكيش ومسدس؟ ليه الحاجات دي بالذات؟ هو غالبا اختارها عشان تبان أدوات عادية لو حد شك فيها، وكمان عشان الإصابات تبان كأنها من الحادثة نفسها مش هجوم. فهمت. بس هو كان مخطط يهاجم مين بالظبط؟ هو كان مرتب يسافر مع طاقم معين، رجل وست. يمكن كان فاكر السيطرة عليهم أسهل. طب وإيه اللي حصل؟ حصلت مفاجأة. الطاقم ده اتغير في آخر لحظة. عدوا الحد الأقصى لساعات الطيران المسموحة بدقيقة واحدة بس. دقيقة واحدة غيرت كل حاجة. فعلا. فاضطر يطلع مع طاقم جديد كله رجالة: الكابتن ساندرز، المساعد تاكر، والمهندس بيترسون. وده أكيد صعب الموضوع عليه جدا. جدا. وبعد حوالي 26 دقيقة بس من الإقلاع بدأ الهجوم بالشواكيش. يا خبر أبيض، إزاي؟ هاجمهم بمنتهى العنف. بيترسون اتصاب في شريان في راسه، تاكر جمجمته اتكسرت وفيها شظايا، ساندرز جروح راسه كانت رهيبة ودنانه تقريبا اتقطعت. صعب أتخيل إن حد يقدر يقاوم بعد إصابات زي دي. هو ده بقى اللي مش طبيعي. الطاقم ده قاوم بشكل لا يصدق. إزاي طيب؟ المساعد جيمس تاكر ده كان طيار مقاتل في البحرية قبل كده. عنده خبرة قتالية يعني. بالظبط. استخدم كل خبرته. بدأ يعمل مناورات جنونية بالطيارة، يقلبها ويرفعها بزوايا خطيرة جدا ليه؟ إيه الهدف من المناورات دي؟ عشان يخلب توازن كلاواي. تخيلي المعركة بقت على الأرض والسقف من كتر المناورات. معقول؟ وفي وسط كل ده قدروا يسيطروا عليه؟ بعد خناقة عنيفة جدا قدروا يكتفوه ويثبتوه، حتى استخدموا شاكوش من بتوعه ضده. وفي نفس الوقت ده مين سايق الطيارة؟ تاكر اللي جمجمته مكسورة قدر يوصل للراديو ويطلب من برج المراقبة قوات مسلحة تستناهم على الأرض. الطيارة كانت أتقل ب 16 طن من الوزن المسموح بسبب الوقود الزايد، وسرعتها كانت أعلى بكتير. نزلوا فين بالظبط؟ لمسوا الأرض قبل نهاية المدرج ب 300 متر بس. الطيارة كانت بتصرخ بالإنذارات، وكان في خطر العجل ينفجر. يا الله. وبعدين اتقبض على كالاوي؟ أول ما الطيارة وقفت الشرطة قبضت عليه، والطاقم طبعا اتنقل المستشفى فورا في حالة حرجة جدا. كالاوي قال إيه في المحكمة؟ حاول يدعي الجنون المؤقت، إنه ما كانش في وعيه، لكن المحكمة رفضت الكلام ده وحكمت عليه بمؤبدين من غير أي إمكانية لإفراج مشروط. ويستاهل. ده كان عايز يموت ناس أبرياء ويدمر طيارة. طب والطاقم الأبطال دول رجعوا يطيروا تاني؟ للأسف لأ. عمليات جراحية كتير وسنين علاج طبيعي وتأهيل. الإصابات كانت خطيرة جدا، خصوصا العصبية، فمحدش منهم قدر يرجع يطير تاني. قصة عجيبة فعلا، بتوريه قد إيه اليأس ممكن يعمل بني آدم، وفي نفس الوقت بتوري قوة إرادة وبقاء مش طبيعية عند الطاقم ده. تماما. بتخلي الواحد يفكر إزاي الظروف الصعبة ممكن تطلع أسوأ ما في شخص، وفي نفس الوقت تطلع قوة خرافية من ناس تانية في نفس الموقف. قوة الواحد ممكن ما يكونش عارف أصلاً إنها جواه. بالظبط. القوة اللي بتظهر وقت الخطر الحقيقي.